شو الاخبار؟ طبعا الفيديو اليوم ما اقول لكم جديد ولا ما موجود، بس بالنسبة لي جديد. تشوفون هاي مكتوب جوا Carnival. فاحنا على متن سفينة يسمونها Breeze، يعني سفينة من 15 طابق. فبما انه مؤلفة من 15 طابق صارت باخرة. الله، راح تبحر بينا الجزيرتين ومدة الرحلة 5 ايام. سيمفونية. Are stored in your stateroom. So if you are in your نحن صار stateroom, تايتانيك، راح نغرق. نرجع لموضوعنا. ماخذتنا الجزيرتين، الجزيرة الأولى كوزمل والجزيرة الثانية يوكاتان. إذا تشوفون اللي من هناك، من هناك احنا سوينا ال boarding pass، وبعدين من وين عبرنا؟ المهم من هنا كأن انت تدخل بطيارة، ما انت تدخل بسفينة، بس ما خلونا نصور هناك، يعني صارت مشكلة وما خلونا نصور، بس الحمد لله عبرنا يعني، واخر شيء دخلنا بالسفينة هاي. طبعا بدأت تبحر، واول ما نبعد شوية هسه راح تروح التغطية واظل اسبوع بلا انترنت ولا شبكة. يقول لك احنا اذا ظلينا على هاي السرعة حياتنا لا نوصل الاول جزيرة ولا ثاني جزيرة. ما تقول محرك، انت يجدفون. اخيرا دق البوق، فاحنا جعنا، راح نروح ناكل وناخذ لنا فره بال 15 طابق. اول ما جينا على السفينه هاي كلها كانت مليانه، شكلها كلها جوعانه، راحت في المطاعم. حسب ما قالوا لي هذول الاثنين هسه اللي ورا الكاميرا، قالوا لي مطعم البرجر اللي هنا احسن مطعم بامريكا. والله برجر يعني. عموما الطابق العاشر يكون بس طابق الاكل، اتوقع الطابق التاسع هم يكون هم طابق الاكل، بس خلينا اتاكد من عنده بالاول. خلصنا من البرجر، علاوي راح يروح يسوي round 3 على ما احنا نشوف شكو ماكو. خلينا يوسف يخدمنا واحنا جينا نقعد هنا نحجز المكان انا وعلي. صار ولا ما صار؟ جيبه وتعال. هذا تشحط تشحط تشحط. السفينة تحس بالماء. السفينة تحس بالماء. السفينة تحس انها تهتز فيك. يقول لك هاي السفينة توسع 3690 شخص، من ضمنهم 1800 عامل. يا الهي. من ال 15 طابق ماكو غير ثلاث طوابق اللي بيها ال activity، والباقي يا للزوار اللي موجودين هنا يا للي يشتغلون، بس غرف مثل ما تشوفون، ممرات مال غرف. يقول لك احلى شيء نزلوا لنا هذه احسن من هاي. هي تربايتك ها. هلا. شلون صار دراك عليه؟ اوه، وين جابك؟ قول لي وين جابك؟ اخر اخر. يقول لك انا نايم هنا بعد، هذا الفراش كله عايفه. شو الدولفين؟ مو بس هنا، حتى هناك اول ما شنو بدينا الدولفين؟ نسبح ونبدل. شنو؟ خليه يرجع، خليه يرجع. وبعدها طالعين على المطعم. يرجع؟ مو بكيفك انت. يريد يرجع الدولفين. شو هذه؟ شو هذه؟ ما شايفين شباك. حوت هيجي. ما شايفين شباك. يقعد راحة اللي قضاها هنا صار نص ساعة. ترى هاي شو مبينه؟ خليكم، والله هذا مغرور والله. هاي بدلنا وخلصنا وراح نطلع على المطعم، بس ننتظر هذا يوسف في الحمام. احنا نحطها هنا ونجي هيك ونسوي هيك. خلصت فلوسكم. بالضبط. راح نقضيها الصعدة نزلة، كل ما نسأل واحد يقول لنا مخربطين صعدوا، مخربطين نزلوا. هذا الكازينو. وبيني وبينكم اذا القنينة مال الماي اللي حاطيها بالغرفة يبيعوها، فاتوقع اي واحد يلعب هنا يخسر. ايوه، يقول لك هذا المطعم. المهم احنا خلصنا اكل، فراح يجيبوا لنا الحلو نحلي، وبعدها نطلع. عندنا فيلم مو على 10:30، فرايحين نشوف فيلم على 10:30. كسرة وحش. وحش، هاي كلها على مود عيد ميلاد، كسرة وصعود. لا رامي، بدون صورة هيك. انا قاعد اصور بيه وارجع لي ورا، شو استفاد؟ شكله. احنا راجعين للغرفة، نبدل، نلبس شوية لبس مريح، وبعدها نروح على ال comedy show. It's your comedy host, Sunshine. Welcome, everyone. If you're not happy with something, you can write down and give straight to me. I gonna give to my boss. No problem. Okay. Carnival family, you know the rules of the lounge. You know the rules of the lounge. No photos or videos during the show, please. And also no taka taka, no taka taka, please, during the show. No talk. Are you ready? All right. خلونا نصور ال comedy show، يعني صورنا من عنده شوية لقطات خفيفة، بس احسن من ما يكمشوني وبعدين يمسحوا لي كل شيء. هسه رايحين نباوع الفيلم، نشوف يا فيلم عارضين ونصور من عنده لقطات، يعني اذا طلع حلو. لا، بس ال comedy show حلو، طرد ثلاثة بس بحكي. بس واحد، لا. وين بس واحد؟ هذيك كان راح يطردها، اجت ال security عليها، بس هي لين طافيه وسكرانه بعد ظلت، وهذاك حكى على الكنيسه شلع، واللي حاول يزوجها للبنت هم شلع. راح نروح نحط ماي او عصير وبعدين نروح للفيلم. يقول لك هناك ورا. That many people make mistakes and terrible things. We can try to make things right. We're with you. Thank you. شغال والله شغال. It is not lost on those of us in leadership that we are currently a world divided. Each day brings talk of another conspiracy. ما ادري اذا تسمعوني، بس على مود ما ازعج الناس، شوف الفيلم ونخلصه وارجع لكم. Wins a three-card monte. الفيلم حلو ما حلو، اجينا على نصه، يعني هو already كان وادي، وهسه باقي ربعه الا يخلص. الساعة هسه ب 12 ونص، حنروح هسه ننام لان ورانا قاعدة بال6:30 او بال7. كل واحد فينا حاطينه فوق. جيب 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 الدرج، جيب الدرج، انا اضرب راسي فيها، شلون نام هيك؟ I don't know what I do when I sleep. اقول لك ما مكتوب عليه weight limit. الله يكسر. جهة ثانية، جهة ثانية. الجهة الثانية، لا. جرب مرة. غير ياخذ فرة. شو اثر علي؟ هواي اثر عليه. احسه حتى درج ما يفيد. انا حاسه ما راح يفيدك، انت اول ما تدوسه راح يوقع كله. ثابت، هف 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 بالسفينه، وقع السفينه. انا اقول لك ثابت، انا اقول لك ثابت، الجوال اللي يقول لك ثابت، كلها تقول لك ثابت. ناكل وننام.